السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنوجدوا حريشات بالنسبه للكوتي او الفطور الصباحي كيجيو لذاذ بزاف وسهل التحضير، هذا هو المهم. وما تياخذوش الوقت. عندي هنا سميده رقيقه 3 كؤوس عباره عن با او دقيق سمولينا، جوج ديال خميره حلوه او البيكين باودر، واحد كيس ديال فانيلا، عندي كاس الا ربع ديال سكر سنيده او سكر خشن، كاس من الدقيق، بيضه، كاس الا ربع زيت، وكاس حليب. اول حاجه كنديروا دقيق الفورس او الدقيق الابيض عفوا، كنديروه في الاناء وكنزيدوا عليه عبار كاس عنبه 3 كؤوس من سميده رقيقه او سمولينا على حسب بالنسبه للدول العربيه، يعني سمولينا اللي كيقولوا لها. 3 كؤوس. من بعد كنخلطوا الخليط بالايدي، كنزيد عليه كاس الا ربع من الزيت العادي، ونبسس الخليط مزيان يعني بالاصابع ديالي، يعني كنبسو الخليط. من بعد كنضيف بلا ما نعجنوه، يعني غير بالاصابع باش ما عرفتوا السميده، يعني الا كثرنا عليها العجين كتولي وحده اخرى ماشي حرشه. كنزيدوا معلقه ديال الزبده، وحنا كنمسو بالاصابع ديال اليد كيف ما قلت. من بعد كنزيد كيس ديال الفاني، ساشي ديال الفاني. كنخوي اللي ما عندهاش فاني دير تشوف الحامض او البرتقال على حسب الموجود في الدار. كاس الا ربع من السكر، اللي ما بغاش تكثر السكر ديرها نص كاس على حسب الذوق كل سيده وشنو هي اللي كتحكم بالنسبه للحلاوه دارها. كنزيد في الجانب بيضه نضربها، ما نديرها في الجنب حتى نضربها مع شويه الحليب، عاد نخلطها مع السميده، قليل من الحليب، وكنخلط كل شيء غير باطراف الاصابع يعني ما كنعجنش. من بعد كنكمل بالحليب. كنزيد 2 خمارات ديال الحلوى. هاد الخميره ديال الحلوى كنعني نزيدها مع السكر سنيده من بعد ما دزت السميده، نسيتها ماشي مشكل، نتوما ضيفوها مع السميد. كنكمل بالحليب وكنزيد واحد ربع ملعقه ديال الملح. كنعرفوا ان الملح مع السكر في الحرشه كيعطي واحد لو زوين، ماشي يعطي الحرشه في كلشي. وكنبسو مزيان الخليط ديالنا. من بعد كنخليه يرتاح شويه، ماشي بزاف مي با شويه وصافي. الا لاحظتوا هنا بقى لي واحد 4 كاس ديال الحليب ما كملتوش، وباش نعطيكم الوقت بالضبط ملي تنخليو هذا المكان نوجدوا كيفاش غادي نصاوبوا الحريشات ديالنا ونبقاو شربات. كناخذ سلوفان كنديرو فوق الرخامه ديالي. عندي هنا هو الخليط نشف ليا، عندي سميده رقيقه. كناخذ كادر يعني اللي غنعبر فيه قياس، يكون قياس واحد ديال الحريشات من الاحسن، او اي غلاقه عندكم او زليفات صغار اللي عندكم. كندير لهم بحال هكذايا وكنوزها كنكورها وكنمردها في السميده حتى نكورها من الاحسن. عاد نديرها في السميده ونديرها في اللاطه، ما تكونش مدهونه لان الحرشه ديالنا ميدمه، ما كاينلاش ندهنوا اللاطه من الاحسن بلاش. وما كنرشهاش يعني كنحط الحرشه هكاك منها اللاطه وما كتلصقش. وغنوريكم شكل هذا. نزيدكم واحده اخرى بالنسبه للبنيات اللي باقي ما كيعرفوش الحريشات ولا هذا، ما تبارك الله السيدات راه السيده المغربيه اللي ما كتعرفش الحرشه ديرها في دارها. غادي كتشوفوا بحال هكذايا الكادر باش يجيني عبار واحد او قياس واحد، وغادي نكور وغادي نديرها في سميده رقيقه ودقيق سمولينا كما ذكرت من قبل. غنحطها في الطاوه وغندخلهم الفران يكون سخون، ندخلهم فوق حتى كيتشقوا 25 دقيقه ونهبطوهم لتحت يطيبوا يتحمروا. هذا هو الشكل النهائي ديال الحريشات. صدقوني كيجيو زوينين وهشاش ولذاذ، يعني نتوما كي كتشوفوا كيجيو يعني ما واخا نقول لكم جربوهم باش تعرفوا شنو قصدت لكم. ها نتوما كنتمنى الى عجبوكم تابونوا معايا في لاشين ديالي، ديروا لي جيم واشتركوا الوصفه مع الاحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم. الى الملتقى مع وصفه اخرى ان شاء الله.